امرأة عندها شخصية قوية وتعرفات بالنقاء ديال القلب ديالها وتحملات مسؤولية عظيمة في حفظ كلام الله عز وجل. فشكون هي هذه الزوجة؟ لا حفصة بنت. تبارك الله عليك، أنا حجبة مزيان. أمنا حفصة بنت عمر رضي الله عنها. سيدة حفصة رضي الله عنها تربات في بيت كله إيمان وكله تقوى. الأب ديالها هو عمر بن الخطاب رضي الله عنه، الراجل اللي تعرف بالحزم والعدل. والأم ديالها هي زينب بنت مظعون أخت الصحابي الجليل عثمان بن مظعون رضي الله عنه. وهذا الصحابي هذا هو أول واحد تدفن بالبقيع. وفاش مات النبي عليه أفضل الصلاة والسلام قبله بين عينيه وبكى عليه أفضل الصلاة والسلام عليه ووضع حجر على قبره وقال صلى الله عليه وسلم وعلم به قبر أخيه. والأخ ديال السيدة حفصة رضي الله عنها هو عبد الله بن عمر، واحد من كبار رواة الحديث، يعني من الصغر ديالها وهي وسط واحد الجو ديال الصدق والتقوى وتحمل المسؤولية. ذات رضي الله عنها قبل البعثة ب5 سنين تقريبا، وقبل ما تزوج بالنبي عليه أفضل الصلاة والسلام كانت مزوجة بالصحابي خنيس بن حذافة. عقلوا عليه، الصحابي الجليل خنيس بن حذافة رضي الله عنه، وكان من سابقين الإسلام، وهاجرت معاه الحبشة هروبا بدينهم، ومن بعد رجعوا لمكة، ومن بعد هاجروا المدينة. الزوج ديالها خنيس بن حذافة شارك في غزوة بدر وفي غزوة أحد، وتأثر بالجراح اللي تصاب بها، ومن بعد واحد المدة توفى رضي الله عنه. وهكذا ولات السيدة حفصة رضي الله عنها أرملة، وهي ما زالت في عز الشباب ديالها، يعني ما زال شابة بقى صغيرة. فحزن عليها الأب ديالها عمر بن الخطاب واحد الحزن اللي هو كبير. ولما دازت واحد المدة وما تقدمش الخطبة ديال حفصة شي حد، فبدا عمر بن الخطاب رضي الله عنه هو كيقلب لبنته على الزوج الصالح، انه عرض على عثمان بن عفان رضي الله عنه يتزوج بنته، واعتذر ليه عثمان وقال ليه ودي ما بغيتش نتزوج دابا ياك. مشى عند أبو بكر الصديق رضي الله عنه وعرض عليه كذلك أنه يتزوج بنته حفصة. فأبو بكر رضي الله عنه سكت ومردش عليه عمر، حيت مردش عليه صاحبه، حيت أبو بكر الصديق صاحب عمر، فاش مردش عليه يعني بقى فيه الحال وخرج، وهو كيتألم من ذاك الموقف اللي وصل له، وما كانش عارف أن الله تبارك وتعالى اختار لها من هو خير من عثمان وخير من أبو بكر الصديق رضي الله عنهما. فدازت واحد المدة والنبي عليه أفضل الصلاة والسلام خطب حفصة رضي الله عنها وتزوج بها، وكان هذا شرف ليها رضي الله عنها والأب ديالها عمر بن الخطاب رضي الله عنه. عاد أبو بكر الصديق مشى عند عمر وشرح ليه المسألة وقال ليه فاش عرضت عليا بنتك باش نتزوج بها راه ماشي ما بغيتهاش، وإنما سمعت أن النبي صلى الله عليه وسلم بغى يتزوج بها وخشيت أنني نفشي سر ديال الرسول عليه الصلاة والسلام، يعني ما بغيتش نفشي سر ديال النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. والسيدة حفصة رضي الله عنها كانت عندها شخصية قوية وكانت غيورة، وهذا سبحان الله الغيرة سبحان الله طبع في جميع النساء، الغيرة يعني فطرة في الإنسان. واحد النهار السيدة حفصة رضي الله عنها فشات واحد السر من أسرار النبي صلى الله عليه وسلم وطلقها النبي صلى الله عليه وسلم. طلقها طلقة واحدة يعني طلاق رجعي، ولكن نزل جبريل عليه السلام وقال النبي صلى الله عليه وسلم راجع حفصة فإنها صوامة قوامة وهي زوجتك في الجنة.
هذا سبحان الله تشريف ما بعده تشريف. كان هذا تشريف عظيم ومكانة عالية لها رضي الله عنها. وكانت رضي الله عنها من نساء القلائل اللي كانوا كيعرفوا يكتبوا ويقراوا في ذاك الزمان. ومن أعظم الأدوار اللي قامت بهم السيدة حفصة رضي الله عنها هو الدور ديالها مع القرآن الكريم. فمن بعد ما توفى النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، ملي تجمع القرآن في عهد خلافة أبو بكر الصديق رضي الله عنه، بقى هذاك المصحف محفوظ عند حفصة رضي الله عنها. وفي عهد خلافة عثمان بن عفان رضي الله عنه اعتمد على المصحف اللي عند حفصة رضي الله عنه لنسخ المصاحيف وتوحيد القراءة. يعني حفصة رضي الله عنها كانت أمينة على كلام الله تبارك وتعالى. عاشت رضي الله عنها سنين طويلة بعد النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، ولما توفات دفنات كذلك في البقيع جنب أمهات المؤمنين رضي الله عنهم. وهذه هي القصة ديال السيدة حفصة رضي الله عنها.